صباح الخير. معاكم مها علي. الفيديو النهاردة إن شاء الله هقول لكم على طريقة تحفة لتتبيل الفراخ المشوية في الفرن، وكمان إزاي نعمل معاها بطاطس بتتبيلة رائعة. الطبق قدامكم أهو بيتكلم عن نفسه. تكنيك مختلف شوية هنسوي فيه الفراخ مع البطاطس في نفس الوقت، وإزاي نطلعها مستوية كويس من جوه وطعمها رائع وبتلمع كده من بره. نشوف الطريقة ونقول بسم الله. في البداية أنا عندي فرختين بس حجمهم صغير. الأفضل طبعا للفراخ المشوية الحجم الصغير، حوالي 700 ل 800 جرام الفرخة. بحطهم قبلها بليلة في سائل النقع، وهو عبارة عن لتر من المية. بضيف فيه ربع كوباية من الملح، معلقتين كبار من السكر، وبحط عليهم عصير ليمونة وبشر كمان الليمون. بشر الليمون عشان الزست بتاع الليمون أو ريحة الليمون تنزل معايا. ولما بجيب نعناع وبجففه بيفضل عندي الأعواد ما برميهاش، باخدها أحطها. شايفين الأعواد دي؟ أعواد النعناع بتبقى جميلة وبتدي نكهة حلوة قوي، وببقى استفدت بيه وبتشيل أي زفارة موجودة في الفراخ. تعالوا بقى نبدأ التتبيلة. أول حاجة هحتاج لشوية خضار كده، بصلاية حمراء وفلفل أخضر وطماطم وبصل أخضر. في البداية أنا هجيب الخلاط وأحط فيه ربع كوباية حليب اللبن العادي متوفر في أي بيت، وبحط ربع كوب من زيت الزيتون. ممكن تحطوا أي نوع زيت نباتي، بس زيت الزيتون بيدي نكهة حلوة. بعدها بضيف الخضار اللي قلنا عليه، بس طبعا ببدأ بإضافة السوائل الأول علشان الخلاط ما يعصلكش معانا ويعمل معانا الصح. لو مش متوفر عندكم بصل أخضر ممكن تستبدلوه بالكرات، برضو بيدي نفس النتيجة والطعم الرائع. نيجي بقى للبهارات. أنا ضفت فلفل أسود وزعتر وبابريكا وشطة وروزماري مطحون وكزبرة ناشفة وكركم ورشة جوز الطيب ومعلقة صغيرة كده من البهارات المشكلة، وطبعا الكميات دي للفرختين برضو، وعليهم بودرة ثوم. وكل البهارات دي هضيفها للخليط اللي عندي في الخلاط. أزود بقى المكون السري بتاعي، وهو معلقة كبيرة من عسل النحل لكل فرخة. تمام، دي هتفرق معاكم جدا في الطعم وهتشوفوا هتعمل ايه. هزود معلقة من صلصة الطماطم، مش هزود عن كده لان انا اصلا حاطة طماطم فريش، وهضربهم في الخلاط واسيبهم على جنب. انا سبت الفراخ ليلة كاملة في سائل النقع، وبعدين طلعتها فركتها بس بشوية دقيق كده، وبصوا منظرها عامل ازاي، كأنها طالعة من السبا. بقت زي الفل من جوه ومن بره. هاخدها بقى الفرخايه كده انيمها على وشها وسلسلة الظهر من ورا، وبسكينة يا ريت تكون حامية او بمقص. هنبدأ نقطع من عند الرقبة من جنب العمود الفقري كده من فوق لتحت، والناحية التانية برضو عملت الأول على اليمين وبعدين هعمل على الشمال. شايفين الجزء ده كله؟ طبعا العظمة بتاعت العمود الفقري دي ملهاش لازمة في الشوي خالص، لأنها مش هتستوي بسهولة. فأنا باخدهم بجمعهم في كيس وبحطهم في الفريزر، وفي أي وقت بحتاج إن أنا أعمل شوربة دجاج ومش متوفر عندي فراخ بستخدمهم، فبتحل أزمة يعني. باخد الفرخة من عند الصدر، بكسر العظمة اللي في النص اللي انتوا شايفينها دي بإيديا كده، وبعدين هاخد الجناح. مش هسيبه كده، لا انا هاخده احطه تحت الصدر، مش عشان هطير ولا حاجة، علشان ما يتحرقش مننا. اعملي لهم باي باي، بتبعت لكم السلامة اهي. باخد الطرف واقلبه واحطه من تحت الصدر، بس هلاقيه اتشنكل لوحده يعني متقلقوش. وبعدين هناخدها ننشفها بمناديل المطبخ علشان اتأكد بس ان مفيش اي سوائل على الجلد من بره. التتبيلة عندي بقت جاهزة، ضربتها كويس في الخلاط لحد ما بقت سائلة خالص بالشكل ده، ومش محتاجة ان انا اصفيها ولا اي حاجة. كده راحت السبا وعملت ايروبكس. المرحلة دي بقى هنعملها مساج. شفتوا الدلع؟ بغطيها بالتتبيلة تماما من وشها وظهرها، واتأكد انها اتغلفت من كل الاتجاهات. ولو تقدروا كمان بالراحة بس من غير ما تقطعوا الجلد، ان انتوا تدخلوا التتبيلة بين الجلد وبين الفرخة يكون احسن، علشان الجلد يبقى التتبيلة مباشرة عليه ويتشرب كويس. لو تلاحظوا انا الفراخ هنا ما شرطتهاش او ما فتحتش فيها فتحات بالسكينة، لان الفرخة عندي حجمها صغير. انما لو انتوا عندكم الفرخة حجمها كبير، يفضل ان انتوا تعملوا فيها فتحات، يعني فتحتين كده في الفخذ وفتحة واحدة في الصدر يبقى كفاية قوي. هسيبها تتبل براحتها بقى في التلاجة، وعلى قد ما تقدروا الوقت يكون طويل، لان كل ما طال وقت التتبيل كل ما شربت اكتر وبقى طعمها ألذ. انا ما استعملتش التتبيلة كلها اللي كانت في الخلاط، الجزء اللي باقي هخليه عندي على جنب عشان هقول لكم هنعمل بيه ايه. بالنسبة للبطاطس بعد ما بقشرها بقطعها سلايس تكون حجمها متوسط، لا هي رفيعة قوي ولا سميكة قوي، علشان السوا بتاعها كلها يبقى مظبوط. شايفين السمك عامل ازاي
وتقدروا تستعملوا الخضار اللي يعجبكم. يعني لو متوفر عندكم كوسة بتنجان ضيفوا، هتدي نتيجة حلوة برضو. أنا هنا استعملت فلفل ألوان، ممكن تكتفوا بالفلفل الكوبي الأخضر، ولو متوفر ألوان بيبقى أحسن، بيدي تيست أعلى. نجيب بقى باقي التتبيلة اللي كانت معانا في الخلاط، وهضيف عليها نص كوباية من مرقة الدجاج. متوفر عندكم الشوربة بتاعت الدجاج أو مية، حطوا فيها مكعب المرقة. زودت عليها معلقة كبيرة من الملح لأن أنا مش مملحة التتبيلة اللي في الخلاط من الأول، وهقلبها كويس عشان تفك وتديني قوام سائل. الصينية اللي بحط فيها الخضار هدهنها الأول بزيت الزيتون، ممكن تستبدلوه بأي زيت نباتي. وبصوا هنا بقى هعمل ايه، مش هحط البطاطس، لا انا هحط الصلصة او الصوص اللي انا عملته الاول. كمية مش هتملى الصينية كلها، هتملى تقريبا ربع ارتفاع الصينية. وبعدين هرص بقى البطاطس والفلفل الالوان اللي انا عملته بالشكل اللي يعجبكم، طبعا مش لازم بنفس الشكل اللي انا عاملاه. وفي الوقت ده بكون فتحت الفرن وسخنته على درجة حرارة 200-220، أعلى درجة حرارة تكون موجودة عندكم، ولازم الفرن يتسخن قبلها. دي نقطة مهمة جدا بتفرق في تسوية الفراخ، وبتفرق كمان إنها بتطلع جوسي أو بتطلع ناشفة. خلاص ظبطنا الصينية وبقت زي القمر كده، هحطها على جنب. وبجيب الشبكة اللي عندكم الشبكة بتاعت الفرن العادية، أنا عندي شبكة الشوي، دي شبكة مخصوصة للشوي، وممكن تستخدموا شبكة الفرن العادية. طلعت الفراخ من التلاجة، انا سبتها فيها تقريبا 6 ساعات. هقول لكم بقى على نقطة مهمة جدا، لازم تشيلوا التتبيل من على الفراخ علشان ما يكلكعش ويعمل طبقة تحروق بعد كده معانا، وهيطلع شكل الفرخة مش ظريف. وعشان ناخد الشكل الجميل بتاع الجلد وهو بيلمع كده، فاحنا مش محتاجين اكتر من طبقة رفيعة جدا، هي خلاص شربت التتبيل وبقى جواها وطعمها هيبقى زي الفل. بصوا بقى التكنيك التحفة ده، انا هجيب الصينية واحط فوقيها الشبكة، واتفقنا اي شبكة متوفرة، وهحط الفراخ فوق الشبكة. تمام. وما تنسوش نظبط الجناح زي ما اتفقنا، ونظبط الاوراق على الشبكة، يعني ننيمها مرتاحة كده ومبسوطة وسعيدة. بنفس الطريقة حطيت الفرخة التانية على الشبكة جنب اختها، وهغطيهم هما الاتنين بالفويل، وهخرم في الفويل 3 تخرام علشان اي بخار يطلع. اللي هيحصل ان البطاطس هتستوي من تحت، وهتبدأ تبخر المية بتاعة الصوص بتاعها، هتطلع على الفراخ تسوي الفراخ، وفي نفس الوقت مية اللي هتنزل من الفراخ هتنزل على البطاطس. هتاخد تقريبا من ساعة وربع لساعة ونص في الفرن، حسب حجم الفراخ وحسب نوع الفرن. في خطوة أخيرة بقى هعملها، هي ما بتاخدش 3 دقايق بس بتفرق وبتودي الأكلة في حتة تانية خالص. هنجيب قطعة من الفويل ونطبقها كده على شكل طبق صغير، وهحط فيها فحم مولع، انتوا عارفين بقى الطريقة دي. هدخن البطاطس وهدخن الفراخ مع بعض، وحطوا على الفحم قطعة زبدة، ما تطفوش بالزيت، اطفوه بالزبدة، وغطوهم لمدة 5 دقايق تقريبا لحد ما الفحم يتطفى. وشموا بعدها ريحة أجمل بطاطس مدخنة وفراخ مدخنة، شوي منزلي، انما ايه بقى ينافس المطاعم. مش هتصدقوا قد ايه الطعم جميل، الفراخ جوسي مستويه كويس جدا من جوه، طعم التتبيله رائع، والطريقه اللي سوينا بيها الفراخ ما خلتش الفراخ تنشف، وخلت كمان بصوا الصدر طالع طري وجميل مش مفتل ابدا. تعالوا بقى نشوف البطاطس اللي هي شربت من ميه الفراخ، واساسا معموله بنفس تتبيله الفراخ، روعه. بصوا اللون من جوه، هتنبهروا بالطعم الجميل، وهتعتمدوا ان شاء الله الطريقة دي والتتبيلة دي في اي عزومة. طرية ومستوية كويس، مش مهرية وما لزقتش في الصينية عشان الطريقة اللي احنا عملناها، والطعم خيالي. جربوها وقولوا لي رأيكم. ما تنسوش اللايك والشير لكل احبابكم، واشوفكم الوصفة الجاية ان شاء الله.